وينكم يا قليلين الوجدان؟ الولد وينه؟ مقهورين زعلانين من الموت. لك ليش؟ والله الموت فرج. عم يقولوا انه القاتل فلتان بالحاره. مو اوضة الحطب اللي بدها تموته، اذا انخطف بيموت. انا سيد هالبيت واللي بقوله بده يمشي. انتوا الكبار اللي خليتونا نحب بعض من نحن وصغار، وانتوا بتقولوا ملك لعربي وعربي لملك. هذا العار ما بينغسل غير بالدم، بالدم. ولك انت ما عندك قلب؟ ما عندك قلب؟ انا هي ايدي اذا بتخوني بقطعها. هيك بصير مع اللي ما بيسمع كلامي. واللي صار فيك اكثر من اللي صار فيه، واكثر من اللي هلا انت عم تعمله فيني. ابو نزير اللي بتهابك لرجال منخختك حرمه. من هاللحظة انا ست هذا البيت.